يمكن من أصعب المواقف الضيوف قاطعة فيها ببرنامجي هو الموقف اللي أنت فيه اليوم. لحظات قاسية بشعة، بتحس الدنيا خلصت، كل شيء عم بينهار. وصلت لعنده قلت له شو عملت؟ قال لي شو صار؟ إذا هلأ فات